شو اللي صاير بين دعاء محمود ماهر وبيسان اسماعيل؟ اليوم رح نعرف القصة كاملة. قبل ما نبلش بهاي القصة لازم تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة لأنه اليوم الفيديو نار، فحطوا لايك وخلونا نبلش بها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وبحلقة جديدة من قناتي. مثل ما بنعرف الفيديو اليوم عبارة عن ردة فعلنا على دعاء، غنية دعاء ومحمود ماهر بيسان اسماعيل. فخلونا نبلش بهذا المقطع، ما بدنا نتأخر عليكم، وخلونا نشوف ردة فعل دعاء ومحمود ماهر على بيسان اسماعيل، وبيسان اسماعيل شو ردت عليهم. هون كاتبين وماذا عن سند محمود للدعاء بهاليوم. والله الصراحة أنا شايف حلو، يعني الصراحة يعني برافو محمود. يعني أنا بحكي لكم قصة آخر الفيديو يا إخوان، بحكي لكم قصة، فخلوكم الفيديو كامل. تمام. الأغراض وين رايحين؟ رايحين على جزيرة. شو شعورك؟ أغنيتك نزلت. رايحين على جزيرة بعيدة. لا بس في شغلة كاتبين هنا: عن قريب سنشاهد علاقة حب جديدة. أنا ما أتوقع إنه يكون في حب بين محمود ودعاء. هي أكبر ترند بيكون الصراحة يا إخوان. إذا بيصير هذا الشيء، إذا صار هذا الشيء، رح تلاقوا أكبر ترند بالعالم كله كذب. أنا ما أتوقع محمود ودعاء لأنه أبدا ما بيشبهوا بعض، أبدا أبدا. خلونا نكمل. هي مع الأجواء. جننتني هاي البنت من الصبح والله. خلونا نشوف فيديوهات تانية لإلهم مع بعض. تستاهلي دودو، الله يوفقك يا رب. صديقتي من 6 سنوات واختي، الله يوفقك، ان شاء الله نشوفك نجمة كبيرة. يلا الكل يشوف فيديو الكليب. الله يوفقك. هون محمود وقت نزلها ستوري عنده بالانستغرام انه الغنية تبع دعاء، بلشت نزلت الغنية تبعيتها. فخلونا نشوف لقطات من غنية دعاء. تمام. نصيحة لنفسي اوعى يكون نفسك قصير، الجاي احلى من اللي راح، الجاي تغير، والتجربة اللي بتعدي هيجي غيرها، حكمة في بوست كتبتها والكل شير، الضربة توجع صح لكن اكيد تقوي، لا للكآبة السعادة هي جوي. عادية يعني ما حلوة حاسس حالها. خلونا نشوفهم. عليا كل الناس وقالوا لي ان انت وقع خلاص، اضحك واقول هتتفاجئوا والميه تكدب الغطاس، طول عمري اقوى مني مفيش، وسريع في ردي ما بخبيش، عيني على هدفي هوصله، واغيظ اللي قالوا لا ما تحاوليش. هل بس من بعد اذنكم، هل بتتوقعوا انه وقت بيسان اسماعيل تركت دعاء وتركت محمود صاروا يتقابلوا مع ام غيث مروان؟ هذا الشيء رح نحكي فيه باخر الفيديو. تمام. خلونا نشوف فيديوهات تانية. الصراحة ما حبيت الغنية كتير لاني انا مالي شخص بسمع هيك اغاني. انتوا كيف؟ تكتبوا لي بالتعليقات هل الغنية دعاء حلوة ام لا. أنا اللي قالوا لا يقع عليها الغرور، ده مش غرور ده فن قوة الزهور، بكون في أي قعدة واثقة وليا وضعي، لو كل الدنيا ضلمة أضحك تبقى نور، أنا الكاريزما القوية وكل طيبة، قريبة للكل مع الأندى المريبة، أنا حد يكافح في الحياة وتعب معاها، واجهتي. هلا الصراحة ماشي حالها الغنية، يعني ما رح لكم انه لا ما حلوة، ماشي حالها. تمام. خلينا نرجع نشوف رد فعل الناس على غنية دعاء. تمام. خلينا نشوف رين على غنيتها. تمام. نصيحة لنفسي اوعى يكون نفسك قصير، الجاي احلى من اللي راح، الجاي تغير، التجربة اللي بتعدي هيجي غيرها، حكمة في بوست كتبتها والكل شير، طول عمري اقوى مني مفيش، والسريع في راسي ما بخبيش، عيني على هدفي هوصله، زدني اللي عاوزة ما تحاوليش. يعني فرفوشة يعني حبيتها للغنية، ما بعرف. خلينا نشوف غيرهم. المهم ماذا سوف نفعل؟ وعرة خطيرة. بصراحة وعرة البنات، وعرة كتير. المهم بحط البرايمر
يعني ليك. وهلا الصراحة الغنية ماشية حالها لأنه حاسس الناس عم تسمعها كتير، تمام، حاببتها، تمام. أنا بعطيها تقييم ليكو 8 من 10، تمام، لأنه ما بعرف أنتوا قديش بتعطوها تقييم، أنتوا اكتبوا لي بالتعليقات. صراحة أنا بحبها لميس دعاء الصراحة كتير، يعني البنت فرفوشة كتير حبابة. بحب محمود ماهر، صورت معاه فيديو اللي ماله شاهدني على انستغرام أو حساباتي السوشيال ميديا، رح تلاقون هون الكل يروح يتابعني. بحبكم كتير. صورت معاه لمحمود مرة فيديو وكتير انضرب وكتير الناس عرفت بهذا الفيديو. فخلونا نرجع ونشوف محمود ماهر، او خلونا نشوف رد بيسان اسماعيل على دعاء ومحمود. يلا. صراحة دورت بس ما لقيت يعني بيسان ردت على غنية دعاء، ما بعرف صراحة ليش، بس ما بعرف صراحة. خلونا نشوف فيديوهات تانية لدعاء ومحمود. شو بتقولوا هون؟ هل النهاية هيك أو ليكوا يا إخوان؟ خلونا نحكي بس هيك منطق، إنه هل بتحسوا بيسان إسماعيل كانت ماسكة دعاء مثلا ومحمود وما عم تخليهم يقربوا على الناس لأنه هي لازم أنتوا لازم تضلوا معاي، أو هن هدول الناس محمود والدعاء تركوا بيسان لأنه في مشاكل بيناتهم؟ أنتوا اكتبوا لي بالتعليقات لنعرف الحقيقة، لأنه عن جد يعني الحقيقة عم تطول كتير عم يصير في ترندات من أفاها. هل بتحسوا بيسان الشريرة أو محمود ودعاء الشريرات؟ انت اكتبوا لي بالتعليقات، خلونا نشوف كمان. يصيح نفسي اوعى يكون نفسك قصير، الجاي احلى من اللي راح، الجاي تغير، والتجربه اللي بتعديها يجي غيرها، حكمه في بوست كتبتها والكل شير. ايوه الضربه توجع تحلك الاكيد تقوي، لا للكآبه السعاده هي جوي، ومن النهارده هتعيط عليها اكس، تسير القافله سيبوا الكلام. هلا الصراحه لكم شغله كمان، انه محمود هي اول غنية بيروح مع دعاء، تمام، بس بنفس الوقت كان كتير يطلع مع بيسان باغانيها ويروح معاه على الكواليس. هل بتشوفوا هذا الشيء رح ينعاد مع مز دعاء؟ انتم اكتبوا لي بالتعليقات. الكل الاجوبه عندكم، انا ما عندي اجوبه صراحه. انا عم فرجيكم الفيديوهات الخطيره يعني، او الفيديوهات يلي جد إلها معنى يعني للناس، تمام. ف خلونا نشوف آخر لقطة صارت معاهم. محمود يعطيك العافية. دعاء مبروك على الغنية الجديدة. بيسان اسماعيل ما بعرف شبك، انت زعلانة مكتئبة ما بعرف شبك. المهم يا اخوان، انتوا اكتبوا لي بالتعليقات شو القصة اللي عم تصير بين دعاء، بين بيسان، بين محمود. ما بعرف صراحة لانه عم تكبر شوي شوي. وترندات ترندات ترندات، كذب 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 كذب. فلهون بيكون انتهى الفيديو تبعنا. لا تنسى تحط لايك وتشترك بالقناة، وان شاء الله يكون هذا الفيديو عجبك، لانه عن جد بحبكم وعن جد عم بتعب على المحتويات. وإن شاء الله رح نجيب 100,000 ونجيب درع اليوتيوب ونحط أفانا. بحبكم من كل قلبي، عن جد شكرا على الدعم اللي عم تدعموني إياه. بحبكم من هون لبكرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم عمران من سوريا. سلام.